الكيان الصهيوني ده ده كيان مزروع زي السرطان او الورم والعياذ بالله السرطاني داخل جسم الامه العربيه والاسلاميه، يجب ان ننتزعه والى حين ان شاء الله ما ننتزعه يجب ان نكافحه ونقاومه قدر الامكان، فان شاء الله باذن الله انا شايف ان احنا باذن الله يعني املنا في ربنا كبير ان احنا نهز الاتحاد الاوروبي والاتحاد الدولي عشان خد بال حضرتك الخطوه الثانيه ما تحصلش. ان اسرائيل تنظم كاس عالم او مم. تنظم بطوله تانية الاتحاد الاوروبي او الاتحاد الدولي يعمل الف حساب لما يجي يسند لهم بطوله لا ده الدنيا هاجت علينا ده مش عارف ايه في قناه عربيه شهيره واخده حقوق البطوله دي لازم نمنعها ولو ما امتنعتش هذه القناه الشهيره الكبيره الجزيره ولا حاجه ايوه الجزيره واخده واخد حق حقول البطوله دي في اسرائيل انها طبعا لانها واخده ملتق... لو لو فعلا الكلام ده مظبوط احنا هنخاطبهم عشان نمنع ده لو هي ما امتنعتش هنطالب بمقاطعتها Thank you